السلام، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، بصحة جيدة وباحسن الاحوال. واللي كيتمنى شي حاجة ولا تيتمنى شي حاجه، الله يجعل ربي تعطيها عليه، ولا ما تتولش الله يطلق صراحة على خير يا ربي ويحل الحزام يا ربي. ونتمنى لكم الخير يا ربي، الله يسر امركم، الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم، والله يعطيكم اللي بغيتو ويجعلها لكم في ميزان الحسنات يا ربي. الله يصلح لكم وليداتكم ويعطيكم كاع اللي تتمناو في الخاطر. ما خاسرين والو، خاسرين ايديكم. بغيت ديروا غير هذا، بارطاجيو الفيديو ودعمونا. الله يجعل ربي يسر امركم ويجعلها لكم في ميزان حسناتكم يا ربي، الله يسر اموركم يا ربي. جيت بغيت ندير معكم هذا سميتو هاد الفانيد، راه شي حاجه واعرة واعرة ديال المعده. راه اللي تضروا المعدة ولا عنده بومزوي، قسما بالله العلي العظيم الا في البلاصه، واللي دايرة اللي عارفه هذا ولا عارفه حط في التعاليق، واللي ما عارفوش راه قسما بالله العلي العظيم تنقول لكم شي حاجة، وراه تنقسم بالله الا واعر واعر واعر. هذا المعدة ديال المعدة وبومزوي راه في ساعتك تيفوتك الحال. قسما بالله العلي العظيم الا 3 ايام ما تنعش بالمعدة، لا ماكله لا شراب. قسما بالله العلي العظيم الا 3 ايام ما تندوقش النعمة. راه هذا سميتو الماء تنشربو وتردو. وسافرت ومشيت بحال هكا، كان بنت اختي بنت خويا عندها العرس، ومشيت هكاك مشيت لعندهم. مريضه مريضه مريضه، واحد جارتنا تمايا جارتنا، وهي تقول لي هذا راه بومزوي اللي عندها، راه ماشي هذا، وهي تعطيني هاد الفانيد. قسما بالله العلي العظيم الا ديك العشية نضت ناكل فيا الجوع، وقلت لهم عطوني ما ناكل، ونضت ناكل وتندير، والحمد لله بحال حتى حاجة ما كانت فيا. والله يا البنات الا شي حاجة واعرة، والدراري راه بحال البنات بحال الدراري، راه شي حاجة زوينة خطير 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 هاد الفانيد. وجربوه وردوا عليا في التعاليق، انا قولوا لي الله يرحم لكم الوالدين. هادشي اللي كاين، ايوا هادشي اللي كاين البنات. ندير معكم غير هذا باش تعاودوا كلشي مزيان، اموركم هانيه. ايوا الله يسر امركم، الله يجعل ربي تعطى لكم في ميزان حسناتكم. الا ما ديروا بارطاجوا الفيديو وديروا ال like وديروا هذا، دعمونا، الله يجعل ربي يجعلها لكم في ميزان حسناتكم يا رب.